السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد المشروب سحري، مشروب رائع رائع لكم ولوليداتكم للتخلص من سعال، ألم في الصدر، ضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، ألم في الرأس، الزكام، العطس، الحمى الشديدة. فهاد الوصفة هذه غادي تهنيكم من جميع هاد المشاكل هادو، تقوي جهاز المناعة أيضا. فهاد الوصفة هذه علاج تام ان شاء الله باذن الله ليك اللي كيعانيو من الم في الحلق ديالهم، عفوا، والم في الراس وكتجيهم الدوخه. فكيف ما كنعرفوا ان الناس كيعانيو من هذا المشكل هذا، من نزلات البرد. اي واحد كنسولوه كنلقاوه مريض. هاد الوصفه هذه كيف ما قلت لكم عفوا ولوليداتكم، كتعطيك المناعه، كتقويها ليك. فبارطاجيو الفيديو وديروا لايك باش الفيديو يوصل لبزاف ديال الناس ويستافدوا منه. كيف ما قلت لكم هاد الوصفه الكبار الصغار، فمن رياضه قبضله الكحه والزكام وجميع هادشي اللي قلت لكم دابا، وصفه مجربه ومني شخصيا، فكنهضر انا عن تجربه شخصيه. غادي نبداو الوصفه ديال اليوم على بركه الله. كيف ما غادي تلاحظوا معايا هنايا عندي واحد الكاس من الحليب يكون كامل الدسم كيف كتشوفوا. فاول حاجه هنايا غادي نخلي هذا الكاس د الحليب على جنب على هذا الشكل، وغادي ناخذ هنايا واحد الكاسرونه تكون صغيره باش هكا نبداو نحضروا الوصفه ديال اليوم ديالنا. هنايا كيف ما كتلاحظوا غادي نحتاج الثوم. بالنسبه للثوم فغادي ناخذ واحد الكميه من الثوم، غادي ناخذ هنايا واحد جوج فصيصات ديال الثوم يكونوا صغار. الا ما كانش الثومه عندكم صغيره، نتوما كتاخذوا فص من الثوم يكون كبير واحد شويه كيف ما كتشوفوا. غادي نحيدوا القشور ديال الثومه. ما قلت لكم غادي نحيدوا القشور ديال الثوم على هذا الشكل. غادي ناخذ هنايا واحد الحكاكه اللي تكون رقيقه، ما تكونش هاد الحكاكه هذه، تكون هاد المبشره رقيقه. غادي نبداو نحكو هاد الثوم. المكون الثاني اللي غادي نضيف لهاد الثوم هذا هو سكينجبير اولا زنجبيل بودر، راس ملعقه منه صغيره. هنايا بالنسبه للناس اللي عندهم زنجبيل اولا سكينجبير طري فياخذ منه يحكوا واحد شويه وياخذوا تقريبا راس ملعقه، يعني نفس الكميه. هنايا انا متوفرش عندي، واخا ما يكونش فله تقريبا نفس المفعول، ولكن كيف ما كنعرفوا ان الزنجبيل طري فكيكون اكثر، فيه واحد القوه اولا الجهد اكثر. كما كتلاحظوا بالنسبه للملح فهو كيبقى اختياري، غير باش ما يجيكمش هكا المذاق ديالو ما باسل، يعني كتضيفوا واحد الكميه من الملح. بالنسبه لهذه الوصفه فهي زوينه. ولا بالنسبه للمذاق ما كتبقاوش تحسوا كاع بالثومه اولا الزنجبيل، ولكن كيف ما كنعرفوا ان عندكم واحد يعني واحد مرض اولا سعال، الم في الصدر، ضيق في التنفس، ارتفاع درجه الحراره، الناس اللي عندهم المناعه قليله ضعيفه، فهاد الوصفه هذه غادي تهنيكم من هاد المشاكل كاملين. وصفه زوينه. كيف ما كنعرفوا ان الناس اللي كيعانيو من هاد الشيء فما كيبقاوش يفكروا في الثوم انه كيعطي الريحه ولا شي حاجه، بالعكس كتبغي تشربيه. بالعكس ان الثوم هذه فما كتعطيناش نهائيا واحد النكهه خايبه، اولا الزنجبيل بالعكس كيعطيونا واحد النكهه زوينه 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 بزاف. وما كنلقاوش مشكل في اننا نتناولوا هاد الوصفه هذه، فنتيجتها زوينه ومفعولها فما نقولش لكم 100% كتعطينا واحد المفعول في يوم واحد فقط كنحصلوا على واحد النتيجه خياليه، ما كيبقاش فينا نهائيا هاد المشاكل هادو. وتقدروا تشربوهم حتى ل3 ايام باش تهناو نهائيا هاد المشاكل اللي كيعانيو منها بزاف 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 الناس، سيرتو في هذا الوقت هذا. فكل شي مريض اللي كتسوليه كيقول لك انا مريض، انا عيان، جميع ويشافي الجميع. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا انا وضعت الثوم، وضعت مليحه، وضعت السكنجبير اولا الزنجبيل هكا مدقوق، تقدروا توضعوه حتى المبشور كيف ما قلت لكم. دابا ما عليا غير نوضع هذا الحليب هذا
يعني تقريبا كأس من الحليب غادي نوضعه على هاد المكونات، وغادي نحرك بهذه الطريقه هذه، وغادي نوضعه فوق النار. بالنسبه للنار اللي غادي نوضع عليها غادي تكون نار متوسطه، وغادي نخليه فقط ما قبل ما يطلع لينا الحليب، يعني غير يسخن واحد شويه اولا يدفى اكثر من دفا، هو واحد شويه ماشي يدفى، غير يسخن لينا واحد شويه. نتوما هنايا كيف ما كتلاحظوا الحليب ديالي هو بدا كيسخن ليا. صافي دابا غادي نطفي عليه. غلا ليا الحليب غادي نخليه على جنب. غادي ندوز هنايا ناخذ هاد المكون هذا اللي رائع رائع رائع، ما كنديروش مع المكونات في الاول، كنخليوه كاخر حاجه، اللي هو الازير اولا كيف اي واحد كيف شنو كتقولوا له. هنايا حنايا كنقولوا له الازير اولا اكليل الجبل. هنا غادي ناخذو غير واحد شويه منه ماشي بزاف، على هذا الشكل. غادي نوضعوه هنايا بطبيعه الحال كيكون مغسول ونقي، غادي نوضعوه في هذا الكاس هذا. كيف ما كنعرفوا ان الازير فهو زوين بزاف، وكنستعملوه في بزاف ديال الوصفات طبيعيه الجسم ديالنا كامل، وكيعطينا نتيجه زوينه. هنايا كيف ما قلت لكم انا وضعت الازير، وغادي نوضع عليه هذا الحليب على هذا الشكل هذا. غادي نخلط باش هذوك المكونات ما يبقاوش لينا لتحت، يعني يكونوا حتى هما مع داك الحليب. بسم الله. هانتوما كيف ما كتلاحظوا دابا من بعد ما وضعت الازير فغادي نخليه يطلق ليا واحد شويه، تقريبا غادي يطلق ليا واحد نخليه واحد 5 دقائق غير يطلق ليا في الحليب. غادي نغطيه واحد 5 دقائق بيد ما اطلق ليا المنافع ديالو في هذا الحليب، ونزولو. حيت الازير كما قلت لكم ما خصناش نخليوه يطبخ فوق النار، يعني نديروه غير يطلق لينا المنافع ديالو ونحيدوه. بالنسبه للازير فهو زوين بزاف، لا بالنسبه للكحه، لا بالنسبه للحراره اللي كتكون عندنا في الجسم، لا بالنسبه للحمى كما قلت لكم هي الحراره الشديده، الالم، الزكام، العطس، اي حاجه اولا الالم في الصدر، كيقوي حتى المناعه. فعنده عده المنافع الجسم ديالنا كامل. عليها انا خليته كاخر حاجه انني نوضعه في الحليب، وكيعطينا واحد النكهه واحد البنه زوينه لهذا الحليب هذا. فكيف ما قلت لكم بالنسبه للازير اللي ما متوفرش عنده هذا الازير الطري، اللي ما متوفرش عنده يدير الازير اليابس اللي عندنا راه كيكون متواجد في البيوت ديالنا. هذا الطري هذا يعني حتى هو متواجد، غير هو بعض المرات ما كيكونش عندنا عفوا في البيوت ديالنا. صافي هنا كيف ما كتشوفوا غادي نخليوها حتى تدوز 5 دقائق، ونعطيكم طريقه الاستعمال اللي هي جد سهله وبسيطه. بالنسبه لطريقه الاستعمال فهي جد سهله وبسيطه جدا. هنايا غادي نزولوا اولا هاد اكليل الجبل اولا الازير، وغادي نخلطوا هكا. وبالنسبه لهاد الطريقه هذه اللي كنخليو الازير فيه فخصكم تكونوا هكا في متكين، يعني في البلاصه ديالكم اللي كتنعسوا فيها كتكونوا زعما خصكم غير تغطاو مزيان مع دابا البرد بطبيعه الحال كنتغطاو مزيان، يعني كتكونوا في البلايصه ديالكم اللي غادي تنعسوا فيها بطبيعه الحال. وهنايا نسيت ما قلت لكمش، الا بغيتوا تحيدوا هاد الكميه ديال الثومه تقدروا تحيدوها ماشي مشكل، حيت الثوم وداكشي يطلق لينا المنافع ديالو. بغيتوا تحيدوه حيدوه، ما بغيتوش خليوه، ما عندنا حتى شي مشكل. كيف ما قلت لكم فهاد المحلول هذا اولا هاد الحليب اللي فيه هاد الاعشاب فهو رائع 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 بالنسبه لجميع مشاكل الجسم، سيرتو في هذا الجو هذا، سيرتو في هاد الامراض اللي كيكونوا في هاد الوقيته هذه. فهاد الوصفه غادي ننصحكم بها انكم تستعملوها، حيت وصفه رائعه لجميع الالام، جميع سواء حمى او لا اي حاجه. كيف ما قلت لكم كيقوي جهاز المناعه ديالكم. وبالنسبه لطريقه الاستعمال ما غاديش نزيد نطول عليكم، حيت كنمدح هذا الخليط هذا بزاف، حيت النتيجه ديالو هائله. غير جربوه. هنايا كما قلت لكم كتكونوا في البلايصه ديالكم اللي غادي تنعسوا فيها مغطيين، كتشدوا هذا الخليط
كتشربوه نيشان، ولا تقدروا تشربوه بشويه بشويه وتغطاو. غادي تحسوا بواحد التعرق. خليكم هكاك نعسوا، وغادي تكون واخا تبقاو فايقين واحد شويه، غير تغطاو مزيان وتفرجوا ولا ديروا اي حاجه. نتيجته اش غنقول لكم هائله هائله هائله. غادي تشكروني عليها، وغادي تبارطاجيو الفيديو هكا باش كلشي يستافد، وديروا لايك وخليوا لي التعاليق ديالكم. وهذا هو الفيديو، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله. تبقوا على خير.